واحد ما يدير جواز البسباس كيما انايا. هذه الجملة انت اللي تقوليها وتبداي تدوري في الكوزينة وتزوخي على روحك. كيفاش؟ روحي ديري هذه الوصفة. جيبي شوية موطارد، شوية ثوم، ملح، فلفل كحل، توابل الدجاج، حطي les épices اللي يحبوهم في الدار واللي تحبيهم انت ثاني bien sûr، شوية نتاع القارص وشوية تاع الزيت باش تمشي هذو les épices. ومن بعد جيبي les cuisses de poulet بعد ما نقيتيهم كي الشاطره، حطيهم هنا في les épices هذو، فهمتي؟ ومن بعد روحي قشري شوية البصل، قطعية وقليه، خليه يتقلى هكا شوية في الزيت، ومن بعد حطي هذوك les cuisses من الفوق. وانتيا يا شاطرة تروحي تنقي هذاك البسباس اللي جابوه باباك، حطيتيه في فريجيدار وخليتيه هو الاخر، انتي هكا نقية وحطيه في هذوك les épices هكا، وخليه هكا يدوريه شوية. ومن بعد انتي تكوني نقيتي شوية جلبانه ولا اذا عندك surgelé معليش، حطي هذاك البسباس هكايا، فرغي الجلبانه عزيزتي. كنتي سخنتي شوية نتاع الماء، donc غسلي كامل هذاك وين درتي les épices، فرغي، نقصي من النار وغطي عليه وخليه يطيب. ومن بعد تقدري تدخليه في le four اذا كنتي شاطرة مليح مليح، واذا تحبي تسوخي كتر وكتر. وشهيه طيبة، ونقول لكم الى اللقاء.